دابا هاد الهيطوكي هو اللي بغيتو تردوه ممثل وبزز باش نتفرجوا فيه. دابا هاد الهرقاوي البارح كان غيتسبب في الشغب. اشنو كان باغي يدير؟ كان في المباراة ديال الجيش والرجاء، كان باغي يستفز الجماهير ديال الرجاء، وكان غادي يتسبب لنا في مشكل عاوتاني، وغادي نتحرموا من الابداعات ديال الجماهير والتيفوات. هذا ما كنسميهش مؤثر، هذا مخوار، هذا تيجبد المشاكل. وكان مؤثر بصح، يطلع على اكادير ويهضر على داك الشيء اللي واقع في السبيطار، نعرفوه مؤثر. فين مؤثر؟ هذا باغي مصلحته، باغي ال buzz وصافي. تشهر غير بالتخسار الهضرة، وديما سد عليه في السطح بحال الكلب، حاشاكم. مازال الكلب راه دار الوريقات ومبر على راسو. ما هذا راه ما مؤثر ما توزع. اللي كنعرفوه مؤثر هو اللي تيدير شي لقطات وكينشرهم حيت عنده متابعين محترمين. هذا شنو عنده؟ هذا والو، تيبغي يدير لك المشاكل. اللي مؤثرين هما بحال هاد الناس هاد، تيسافروا كيدلعوا من بلاد لبلاد وكتستافد منهم وكتشوف ثقافات جداد. هذا اش غتستافد منه؟ ديما سد عليه في السطح ونضاضه ليل ونهار. المشكل في هذوك اللي مبيعونهم العجل وكيقولوا لهم راه نتوما هما المؤثرين ديالنا، باش يقضيو بهم الاغراض ديالهم وصافي.